السلام عليكم. في هذا الفيديو وصلنا للشابيتر 6 من لا بواط ميرفاي. شفنا 5 ديال لي شابيتر من لا بواط ميرفاي، وقبل منهم شفنا لي بيرسوناج، وشفنا واحد الفيديو كيقدمنا هذا الرومون بصفه عامه وعطينا معلومات على الكاتب وعلى هذا لوفر وريزومي جينيرال ديالها. دابا وصلنا للشابيتر 6. كما العاده غادي نشوفوا لي زيفينمون ديال هذا الشابيتر، غنشوفوا لي بيرسوناج اللي شفنا ديجا وبيرسوناج جداد اللي غيتزادوا في هذا الشابيتر 6. دونك كل شابيتر كيتزادوا واحد الشخصيات اللي هما دي بيرسوناج سكوندير، شخصيات ثانويه، ولكن حنا المهم خاصنا نعرفوا بعدا الشخصيات الرئيسيه، ومن بعد الشخصيات الثانويه فكيكونوا غير في واحد الحدث واحد وكيعاود يجيو شخصيات اخرين. يلا نبداو على بركه الله نشوفوا دابا الشابيتر 6. Alors donc chapitre 6 غيبدا يتكلمنا لو ناراتور على 8 jours avant la fête de l'Ashura، 8 ايام قبل من عاشوراء. شفنا في لي شابيتر اللي دازو كان قالنا باقي 15 jours pour l'Ashura، maintenant 8 jours. دابا 8 ايام اللي بقات على عاشوراء. لو مسيد اي نيطويي، المسيد غيتنظف، هذاك المسيد فين كيقرا سيدي محمد غيتنظف، لان بمناسبه ديال عاشوراء كل عام كيبدلوا المسيد، كيبدلوا الحصاير، كيصبغوه ايتترا. اي اندوي على شو، دونك المسيد غيتجير، غيصبغوا المسيد بالجير. بار لي زيكوليي، وغادي لي زيكوليي هادو سو سون دي بيرسوناج، باش كيكون عندي شي شخصيات جداد كنديرهم باللون الاحمر. سول لي بلو غران سون ادمي ا سيت تاش، لا تاش هاد المهمه، يعني سول لي بلو غران يعني الفقيه غيختار لهاد المهمه ديال الصباغه ديال التجير ديال المسيد، غيختار دوك التلاميذ الكبار، وسيدي محمد هو صغير، يعني في لاطاي ديالو في العمر ديالو باقي صغير. دونك هاد سولا ديسوا لو ناراتور، هادشي غيحبط لو ناراتور لانه بغا حتى هو يشارك في العمليه ديال الصباغه ديال المسيد. مي لو جور سويفون، ولكن في اليوم الموالي il est nommé chef de l'équipe qui doit nettoyer le sol هي الارضيه، يعني غيولي الشيف دو ليكيب. الفقيه غيدير سيدي محمد هو الشيف ديال واحد الفرقه، مجموعه ديال التلاميذ اللي غادي ينظفوا الارض ديال المسجد. لو سوار في المساء فاش غيرجع للدار سيدي محمد شنو غيدير؟ ريفيان على ميزون فاتيغي، غيرجع للدار عيان. مي سو فونت، ولكن سيدي محمد غيبقى يتباهى قدام الاب والام ديالو devant ses parents de ses exploits، الانجازات ديالو، يعني غيبقى يقول لهم بلا بيه ما كانش غتنظف المسجد، اتسيتيرا. يعاود ليهم شنو دار، وانه كان لو شيف دو ليكيب، وانه ولا واحد لو بيرسوناج امبورطون، ولا شخصيه مهمه في المسجد. لو ماتان في اليوم الموالي sa mère, la mère du narrateur اللي هي لاله زبيده، le retient d'aller à l'école coranique، ما غتخليش يمشي للمسجد يقرا. علاش؟ il compte l'emmener، باغيه تديه avec elle pour lui acheter les vêtements de la fête. donc là pardon c'est le vêtement de la fête. donc بغات تشري ليه الحوايج ديال العيد. شكون هاد العيد؟ la fête de l'Ashura. il donc le narrateur il en saute de joie، le narrateur ينقز من الفرحه. et se met à jouer، le narrateur فرحان بزاف ملي قالت لي ماما ما تمشي للمسجد غتشري ليه الحوايج، غيبقى يلعب، غيطلع لا تيراس للسطح ويبقى يلعب. après une courte réprimande، ماما غتوبخو. علاش؟ فاش غيطلع يلعب غيخليها كتعيط ليه شحال وكتسناه باش يخرج هما وياها للسوق. sa mère l'emmène avec elle، غتديه معاها للسوق. وهي خارجه لا شوافه demande à la mère de lui apporter de tissu، ماما الشوافه غتطلب من لاله زبيده انها تجيب ليها معاها القماش، يعني غاديه للسوق غتسخر ليها تجيب لها معاها واحد الثوب. chemin faisant في الطريق la mère rencontre une femme de Lalla، une voisine de Lalla Aïcha. فاش لاله زبيده غاديه في الطريق غتلاقى بواحد الجاره ديال لاله عيشه. elle rapporte que مولاي العربي ruiné et s'est remis sur ses pieds. شفنا ان لاله عيشه، دونك هنا عندنا لاله عيشه اللي هي الصديقه ديال لاله زبيده، الراجل ديالها مولاي العربي افي ان بروبليم افيك سون اسوسي عبد القادر، كان عنده مشكل مع الشريك ديالو عبد القادر، وان هذا عبد القادر نصب عليه وخدا ليه المحل ديالو. لاله عيشه كيس كيلا في الى فوندو سي بيجو اي سي موبيلي، باعت الحلي والمجوهرات والاثاث ديالها باش تعاون مولاي العربي. دونك لاله زبيده فاش غاديه تشري الحوايج لسيدي محمد تلاقات بهاد لا فوازين دو لاله عيشه، وقالت ليها ان مولاي العربي وغادي غويني اللي كان ترون وفقد المحل ديالو سي رومي سور سي بي، يعني وقف على رجليه، يعني ولا دار محل جديد ولا خدام مزيان. Alors, maintenant le narrateur غادي يوصف لنا
داكشي اللي غيشوف في السوق. يعني ديما فاش سيدي محمد كيمشي لشي مكان جديد ها وصف كيعطي اهميه بزاف للوصف. الوغ لي زيكلا دي تيسو اكسبوزي، يعني اللمعان والبريق ديال دوك الأثواب ودوك الملابس اللي في السوق دون لي بوتيك دو كيساريا غافيس لو ناراتور، غيعجبو لو ناراتور. هادشي علاش غيوصفنا بزاف. لا مير اشيت اون كوتوناد بلانش، لاله زبيده شرات واحد القماش ابيض. ان جيلي بور لو ناراتور، وشرات لسيدي محمد واحد الجيلي. بوي اون ساتينيت بور لا شوافه، وشرات واحد الثوب نوع من ثوب الشوافه اللي وسطها. اون رونطرون، هما داخلين للدار فاش رجعوا من السوق، لو غارسون في دي غريماس. دي غريماس يعني عوج زين بالوجه ديالو. الوغ سا مير لو با، والام ديالو ضرباتو عاقباتو. il éclate en sanglots وبقى كيبكي. abandonné dans un coin، بقى في واحد الركن سيدي محمد في واحد القنيت في الدار. il rêve ولا كيحلم de devenir un prince، تخيل راسو ولا واحد الامير. قلنا انا سيدي محمد في اي وقيته كيكون حزين ولا كيشعر بالوحده شنو كيدير؟ كياخذ لابواط ديالو كيفتحها وكيبقى يتخيل راسو ولا امير كيتخيل ديك لابواط ولات قاصر اتسيتيرا. مي pour ne pas déplaire davantage à sa mère، باش ما يزيدش يغضب الام ديالو، il mange à contre-cœur la viande navet، غياكل à contre-cœur يعني بزز منه لا فيوند نافي، اللحم باللفت. يعني هو دري صغير عارفين الاغلبيه ديال الدراري الصغار ما كيبغيوش اللفت، يعني سيدي محمد غياكل اللفت، اللحم مع اللفت بالسيف عليه. علاش؟ خايف لا يرفض وماما تزيد تغضب عليه وتزيد ضربو. او كور دو ديجوني، هما كيتغداو. ils entendent chanter لالا خديجه. حنا عندنا هنايا واحد لي بيرسوناج جداد لالا خديجه. دونك سيدي محمد مع الام ديالو هما كيتغداو، سمعوا واحد لاله خديجه كتغني ساكنه في الدار اللي حداهم. شكون هي ديال لاله خديجه؟ هي ليبوز دو فيو سيدي عثمان، واحد الراجل شارف سميتو سيدي عثمان. هنا لاله زبيده فاش غتسمع هاد لاله خديجه كتغني غتطلب من الجارس ديالها من رحمه ولا فاطمه بزويه يقولوا ليها شكون هذه اللي كتغني، هي ما كتعرفهاش. رحمه دونك رحمه هي اللي كتعرف هذيك لاله خديجه. في لو ريسي غتحكي ليهم دو كوبل، يعني في هاد لابارتي في لو رومون فاش رحمه غادي تحكي هنايا هاد القصه غتلقاو فيها تقريبا شي اون باج دمي، صفحه ونص تقريبا، غتحكي الحياه ديال هاد لو كوبل، غتعاود لهم على هاد لو كوبل هذا اللي هو خديجه اي سيدي عثمان. شوف انا عندي جوج ديال لي بوين، يعني هذه الحكايه ديال رحمه. خديجه لا جون ايبوز، يعني الزوجه صغيره باقي صغيره، افيك سون فيو ماري، راجلها شارف، يعني هاد لونكل عثمان شارف قدام مرا صغيره اللي سميتها لاله خديجه. وتعاودهم القصه ديال هذا سيدي عثمان. واحد النهار فاش خرج للسوق قالت لنا سيدي عثمان اي سورتي دو بونور، خرج واحد النهار بكري بوغ الي فيغ دي كوميسيون، باش يشري تقضيه للدار على جوطيه. il y avait une foule de clients devant la boutique du boucher. مشى عند لو بوشي الجزار، لقى الحانوت ديالو عامر. شنو غادي يدير؟ غيمشي يضرب دوره. à ce moment سي عثمان دون ان كو دو بيي à un chien. وداك سي عثمان فاش كان حدا الجزار، عارفين قدام الجزار كيكونوا الكلاب بزاف، ضرب واحد الكلب بركله ان شيان كي سابروش دو لوي، واحد الكلب قرب منه. لا بيت سون بار دو بابوش، هاد الكلب خدا لهاد لونكل عثمان، خدا ليه البلغه ديالو اي سونفوي وهرب ليه. الوغ لوم شنو غايدير هاد عثمان؟ دونك مشات ليه البلغه داها ليه الكلب، غايتبعو. دونك لوم poursuit تبع le chien qui récupère son bien. de retour ملي رجع من بعد ما شحال هو تابع داك الكلب في الزناقي devant la boutique، فاش رجع لحدا الجزار باش يشري اللحم ويشري الخضره. elle trouve le boucher et les marchands de légumes plongés dans le sommeil، لقاهم ناعسين، يعني جا في وسط النهار في القايله ولقى الجزار والخضار ناعسين. وشنو غايدير؟ غيرجع للدار خاوي ما مقدي والو. il revient chez lui sans provision، غيرجع للدار خاوي. هو كما قلنا هاد عثمان شارف ودي مرا صغيره وما يمكنش يرجع ليها بيديه خاويه. شنو غيدير؟ يوفر سا فام اون غوز، يعطيها واحد الورده بور لا كالمي باش يهدئها.
cette dernière le maltraite. مي هاد مراتو شكون هي لو مالتريت غتسيء المعامله ديالو. شكون يعاود هاد القصه باش ما نساوش اللي عاود هاد القصه هي رحمه، عاودتها لاله زبيده لفاطمه بالزاويه الكنزه، وكان معاهم حتى لو ناراتور. ورحمه كانت حاضره في النهار في هاد الوقيته هادو. شوف معايا سيت ديرنيير لو مالتريت فاش ساءت المعامله ديال الراجل ديالها وجاب لها الورده غترميها ليه. شكون اللي كان حاضر تما في هذيك المشهد؟ كانت حاضره رحمه، وهي اللي دابا اللي عاودت العيالات اللي معاها في الدار هاد القصه ديال لونكل عثمان. دونك في هاد الشابيتر 6 دونك شكون هما الاحداث الرئيسيه؟ هو هاد لي بريباراتيف على العاشوراء، الاستعدادات العاشوراء، هذا لو نيتواياج دو مسجد، التنظيف ديال المسجد. سيدي محمد اي نومي شيف دي زيكيب، سيدي محمد داروا الفقيه الشاف ديال واحد ليكيب بور نيتوايي لو سول باش ينظفوا الارضيه. لو ناراتور فاش رجع للدار بقى كيتباهى قدام الاب والام ديالو. اونسويت شفنا سيدي محمد مشى مع الام ديالو لا كيساريه بور اشتي دي نوفو فيتمون باش يشري حوايج ا لوكازيون دو لاشوراء بمناسبه عاشوراء. اونسويت شفنا سيدي محمد ضرباتو ماما باسكو لا في دي غريماس حيت عوج في زينب. وفي الاخر شفنا ليستوار القصه ديال لونكل عثمان افيك سا جون ايبوز خديجه. دونك فاش سمعت تما لاله خديجه هنايا واحد لا جون ايبوز زوجه صغيره، اي سون ماري هو لونكل عثمان راجل شارف كتسيء المعامله ديالو، ما كتعاملش معاه مزيان، وهو حيت شارف كيعاملها بحال الابنه ديالو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي زيفينمون برينسيبو ديال شابيتر 6. الفيديو اللي جاي ان شاء الله غيكون على شابيتر 7. دونك نتوما حاولوا تفهموا ليستوار، حاولوا تكتبوا لي فراز الجمل ديال لي زيفينمون برينسيبو اون فرونسي. المهم خاصكم تفهموا ليستوار، ولكن خاصكم تفهموها بالفرنسي وتحاولوا تجاوبوا بالفرنسي. من بعد ان شاء الله غنديروا دي كويز دي كيسيون دي ريبونس، اسئله واجوبه باش تيستيو راسكم واش عارفين ليستوار مزيان واش كتفهموا لي كيسيون. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.